السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، أسعد الله أوقاتكم بكل خير طلابنا الأعزاء. بنكفي معكم سلسلة دروس الفلسفي. اليوم نحن على موعد مع درس جديد في وحدة جديدة بالفصل الأول. درسنا بعنوان طبيعة المعرفة ومصادرها. وحدة المعرفة، الوحدة الثانية من كتاب الفصل أو من منهاج الفصل الأول للفلسفة. طبيعة المعرفة طبعا هو درس شيق، اجى منه كم منيح من الأسئلة في الدورات السابقة في الامتحان. بنشوف نحن أول شيء خلينا ناخد لمحة بسيطة، خلينا ناخدها كمقدمة لأي موضوع بيجي من هذا الدرس. تعريف المعرفة والعناصر المكونة حتى تحصل المعرفة في الذهن. إذن أولا المعرفة هي الفعل العقلي الذي يتم به حصول شيء في الذهن، أو الذي يتم به حصول الشيء في الذهن، ولا يحصل الشيء بالذهن إلا من خلال أمرين. الأول وجود العنصر الذات العارفة، اثنين وجود الموضوع. إذن أولا وجود الذات العارفة أي العقل الذي يمتلكه الإنسان، اثنين وجود الموضوع أو الشيء المعروف، وهو ما يتضمنه العالم الخارجي من الموجودات. هاي الشيء اللي حكيناه هلا هو بيكون مقدمة لأي موضوع بيجي من هذا الدرس. أي موضوع بيجي فيني أنا أكتب له تعريف المعرفة والعنصرين المكونين للمعرفة اللي هو العقل والموضوع. في عندي تعليل قبل ما أنتقل للفقرة الأهم، اللي هو علل المعرفة أوسع من العلم وهو أحد فروعها، والمعرفة أدق والعلم أدق من المعرفة. إذن المعرفة أوسع من العلم وهو أحد فروعها، والعلم أدق من المعرفة. ليش؟ هذا بيكون جواب للتعليل اللي بيقول علل يربط لالاند العلم بالمعرفة والفهم بالتصور. يربط لالاند العلم بالفهم أو خلينا نقول العلم بالفهم والمعرفة بالتصور. نرجع نعيد تعريف لالاند. يربط لالاند المعرفة بالتصور والعلم بالفهم. ليش؟ قال لأن المعرفة أوسع من العلم وهي أحد فروعها، والمعرفة أحد فروعها، والعلم أدق من المعرفة. هذا بيكون جواب للتعليل، وهذا تعليل مهم ومتوقع هاي السنة إنه يجي. بنروح مباشرة عند الاتجاهات اللي هو الموقف الفلسفي من المعرفة. أشو حكت الفلسفة بالمعرفة وأشو كان موقفها من فكرة المعرفة؟ في عند عدة اتجاهات، كل اتجاه حكى في شيء معين عن موضوع المعرفة. رح نبدأ بالاتجاه الشكي الذي ينقسم إلى قسمين: الاتجاه المطلق، أو خلينا نقول الشك المطلق، والشك المنهجي. اثنين، الشك المنهجي. الشك المطلق، رواد هذا الاتجاه هن فيلسوفين اللي هن بيرون وجورجياس. الشك المطلق عم يحكوا أول شيء بفكرة ممكن تكون غير مقبولة للعقل، وآخر شيء هن جماعة حرام، يعني سوقوا لهاي الفكرة وقدموا أدلة على أفكارهم، ولكن في نهاية المطاف الأفكار اللي قدموها لم تلقى رواجا في الفكر الفلسفي ولم تنتشر. عم بيقولوا قال يرى أنصار هذا الاتجاه باستحالة قيام العلم واستحالة قيام المعرفة. قال أيضا وينكرون قدرة الحواس والعقل على حد سواء. لا يوجد قدرة للعقل والحواس على حد سواء. ذهب السوفسطائي اللي حكينا عنه جورجياس، هو من أحد الفرق من الفرقة السوفسطائية. ذهب جورجياس إلى أنه لا يمكن معرفة شيء. لا يمكن معرفة شيء. قال وحتى لو أمكن معرفة أي شيء فإننا لا نستطيع نقل هذه المعرفة إلى الآخرين. نرجع نعيد: لا يمكن معرفة شيء، وحتى لو أمكن من معرفة شيء فإننا لا نستطيع نقل هذه المعرفة إلى الآخرين. هذا بحسب جورجياس. بيرون أيدوا كمان بهذه الفكرة وقال ذهب إلى أنه ينبغي على الإنسان ألا يتخذ أي رأي عن موضوع أو في موضوع المعرفة. هذا تعليل. قال ليش يا بيرون لازم ما ناخذ أي رأي في موضوع المعرفة؟ قال لأنه لا يمكن الوثوق لا في العقل ولا في الحس معا. إذن لا يمكن الوثوق في الحس والعقل معا. في لهم حجج مشهورة قدموا أو برروا فيها أفكارهم هاي، وللمشككين حججا مشهورة أو حجج مشهورة حاولوا فيها إثبات استحالة قيام المعرفة. منها حجة خداع الحواس. من حجج خداع الحواس اللي نحن بنعرفها
حجة أو خدعة انكسار العصا، وخداع مولر، أيضا ظاهرة السراب، هاي كلها خدع عن طريق الحواس. وأيضا في عندهم حجة أخرى وهي حجة اختلاف الناس في الآراء، وحجة تعذر وجود براهين قاطعة. اختلاف الناس حول الأمور، مثال عن الثورة السورية، مدى الاختلاف والكمية الخلافات العقلية والبشرية لحد الآن ترى منقسمين بأنه يجب أن تكون ثورة ويجب أن لا تقوم ثورة. فالمبدأ الأساسي هناك اختلاف. فإذا هدول بيقدموا أفكارهم وبيقدموا على أنه لا يمكن أن نوثق بالعقل ولا في الحس معا. ليش قال في عنا اختلاف في وجهات نظر الناس، وفي عنا أيضا حجة تعذر وجود براهين قاطعة، ولكن مثل ما حكيت لكم مع ذلك لم يحظى شك مطلق بانتشار واسع في الفكر الفلسفي. هذا تعليل أيضا. لماذا؟ لأنه يتعارض مع الطبيعة الإنسانية التي تسعى دائما إلى اكتساب المعرفة والبحث عن الحقيقة. هذا تعليل أيضا مهم. هاي الفقرة اللي حكيناها هلأ من أهم فقرات هي الحقبة. الفصل الثاني أو الوحدة الثانية تنقسم إلى قسمين. القسم الأول هذا نحن عم نحكيه، هي أهم فقرة عم نحكيها نحن بالقسم الأول، وهي مرشحة أنه تجي كسؤال حفظي، مرشحة أنه تجي كموضوع هي والشكل المنهجي. إذا اجت كسؤال حفظي فأنا بكتبها مثل ما هي، بحافظ على أني أكتب تعليلين بالفقرة. إذا اجت كموضوع مع الشكل المنهجي فأنا بكتب التعريف اللي حكيته أول شيء، تعريف المعرفي والعنصرين المكونين للمعرفة، وبحكي عن الشكل المطلق والمنهجي. تعاليلها جدا جدا مهمة. تعاليل هاي الفقرة في غاية الأهمية. ما حدا يعدي على هاي الفقرة وما يحفظها. ما بسامح حدا ناوي يروح على الامتحان في الفلسفة وما يدرس هاي الفقرة. ما بسامح حتى لو ما أجا منه شيء يدرسها. هاي الفقرة مهمة. الشكل المنهجي هو أخف أهمية من هاي الفقرة كونه ما فيها تعاليل كثير، ولكن هي أيضا فكرة حلوة. الشكل المنهجي يا جماعة هو شكل منظم ومرتب، ومطلوب من كل طالب منكم أنتم مطلوب أيضا أن يكون في عنده شكل منهجي. هي مرحلة مؤقتة عم يقول لك يمر فيها الباحث عن الحقيقة عند انتقاله من المجهول إلى المعرفة. يمر بها عند الانتقال من الجهل إلى المعرفة، وقد يقع فيها الإنسان مكرها نتيجة نقص الأدلة أو البراهين. إذن هي قد تكون بإرادتك لتمحيص وفحص النتائج التي وصلت إليها، وقد تقع فيها مكرها نتيجة نقص الأدلة أو خلل ما في أثناء سير العمل. أحيانا عم بيقول لك قد يختار الفيلسوف بنفسه تجربة الشك المرحلي. قد يختار بنفسه تجربة الشك المرحلي. ليش؟ علل. قال كي ينتقد معارفه السابقة ويتأكد من صحتها. إذن هو ممكن ينتقد، يختار بنفسه هاي التجربة مشان ينتقد معارفه السابقة ويتأكد من صحتها. قال ولا يغادرها حتى يثبت له بالدليل القاطع أنها صحيحة وصادقة. وهذا ما كان يقوم ويعمل به هنري ديكارت، الذي بدأ في الشك في كل ما يعرفه بالعقل ويدركه بالحواس. كل شيء يعرفه ديكارت في عقله ويدركه بحواسه الخمس كان يشك به. قال إلا، رح نحكيها، قال حتى انتهى إلى يقين أولي لا يمكن الشك فيه، وهو وجوده كذات عاقلة مفكرة لا يمكن الشك فيها. إذن بدأ في الشك في كل شيء يدركه بالعقل والحواس إلا في وجوده كذات عاقلة ومفكرة لا يمكن الشك فيها. قال وبما أن هذه الذات تفكر فإن الفكر هو صميم الوجود. هو عبي برهن لكم ليش لم يشك بوجوده. قال لأن وجوده أي ذاته تفكر، والفكر هو يكون صميم وجود الذات. إذن من هنا اخترع أو من هنا نتج بمقولة أنا أفكر إذن أنا موجود، وهذا شيء اجتماعي بحت. الشخص الذي يفكر ضمن وسطه الاجتماعي فهو موجود. الشيء الذي لا يفكر ولا يعمل ولا يشتغل ولا يكون له حيز من الفراغ ولا يشغل له حيز من الفراغ، فإذا هذا غير موجود، لا أحد يشعر به. جاء السهرة، راح من السهرة،
قعد حكى ما حكى ما حدا بيهتم له، حتى لو كان رأيه صائب. فإذا عم بيقول أنا أشك في كل شيء أدركه عن العقل عبر العقل والحواس، إلا عندما انتهى إلى يقين أولي اللي هو لا يمكن الشك فيه، وهو وجوده كذات عاقلة مفكرة. قال وبما أن هذه الذات تفكر، قال فإن التفكير هو صميم وجودها، لذلك لا يمكن الشك في هذه الذات ولا يمكن الشك في وجوده. ووضع مقولة أنا أفكر إذا أنا موجود. وطبعا ديكارت ما بننسى أنه هو أبو الفلسفة الحديثة. هدول الفقرتين يا جماعة اللي حكيت عنهم ممكن يجوا كموضوع، ممكن يجوا كسؤال حفظي، وفي عنا كم منيح من التعاليل وارد انه يجوا في الامتحان من هدول الفقرتين. طيب بنروح لعند الاتجاه الوثوقي، الاتجاه الثاني. أصحاب هذا الاتجاه أكيد قولا واحدا على خلاف تام مع أصحاب الاتجاه الشكي، فهني بيشوفوا بالاعتقاد القاطع والجازم بإمكان المعرفة ومن ثم الوصول إلى الحقيقة وإدراكها. فهن عندهم إدراك أنه بيوصلوا للحقيقة. قال ويميل أغلبهم إلى تأكيد الوثوق المطلق الوثوق المطلق للمعرفة التي تتخذ أدواتها من العقل، مقابل التشكيك في المعرفة التي تعتمد في أدواتها على الحواس. إذن هن بيأكدوا وبيقروا المعلومات التي أتت عن طريق العقل. قال ولكنهم يشككون، في عندهم شك في المعرفة التي تأتي عن طريق الحواس، وهذا تعليل علل. قال لأنه يمكن لكل فرد أن يختبر بتجربته الفردية زيف المعرفة التي تعتمد على الحس وتبدلها. منروح مباشرة لعند الاتجاه النقدي. أدى تطور الفلسفة في المرحلة الحديثة إلى انحسار الاتجاه الوثوقي في التفكير الفلسفي. ليش؟ هذا تعليل بسبب تطور المعرفة العلمية واكتشاف الكثير من الحقائق التي تتناقض مع المذاهب الفلسفية الميتافيزيقية. أنا راح أخذ هذا التعليل وراح انتقل للفقرة اللي بعدها. الفقرة اللي بعدها هي مصادر المعرفة، وهي أيضا مهمة ممكن يجي منها موضوع.